السلام عليكم يا شباب، يا رب تكونوا بخير. معاكم عمر ربيع. ان شاء الله النهارده تاني حلقه هنتكلم فيها عن لعبه فيفا 20 وهنعرف ايه الجديد فيها. الحلقه النهارده هتتكلم فيها عن الجيم بلاي. الشركه اعلنت ان هم بيطوروا اللعبه تحت مصطلح الفوتبول انتليجنس او ذكاء كره القدم، اللي هينتج عنه مصطلحات تانية زي الاوثنتيك جيم فلو اللي هو بيقول لك هيراعي فيه المساحات، التوقيت والتمركز. فانت اسمع وصدق وخلاص. حاجه جديده وانا من وجهه نظري خايف منها جدا. قال لك انه هيكون في لحظات حاسمه decisive moments اللي هتبقى خلال الماتش وهتفرق في كل حاجه، في الدفاع وفي الهجوم وفي التدخل الدفاعي وفي التسديد. ركزوا على الاوامر اللي اللاعب بينفذها في اسرع اللحظات قبل ما تتقطع منه الكوره مثلا او قبل اي التحام. الشركه قسمت الكلام عن الجيم بلاي لثلاث حاجات رئيسيه. اون ذا بول اللي هو على الكوره، هيبقى معاك في الهجوم حاجات جديده تستخدمها زي الاستراف دريبلينج، وده باختصار اللي هو تدحرج الكوره على الارض. في ناس كتير بتقول ان الدريبل ده كان جليتش في النسخ القديمه، فربنا يستر واحنا مش عايزين جليتشات اكتر من الموجود. عشان تنفذ الدريبل دوت انت هتضغط على زرار ال1 او ال بي في الاكس بوكس وتحرك اللاعب، وده هيخلي اللاعب ينفذ المراوغه وهو وشه للمرمى. اما لو عايز تنفذ المراوغه ديت وهو وش اللاعب في اي اتجاه تاني، ممكن تضغط ال1 مع الار1 وتحرك اللاعب في الاتجاه اللي انت عايزه. حاجه تانية وهي السيت اب تاتش، وديت اضافه جديده في النسخ دي، وهي عباره عن تحضير الكوره. في اللاعب بيمد الكوره قدامه مسافه تحددها انت عشان تنفذ تسديده او تمريره بدقه واداء افضل، والحركه دي هتتطلب منك وقت ومساحه طبعا عشان تنفذها، بس في نفس الوقت كويسه جدا لو عايز تخدع خصمك. لو عاوز تنفذ الحركه ديت انت هتضغط على الار1 وتحرك الانالوج اليمين في الاتجاه اللي انت عاوز ترمي فيه الكوره. حاجه برضو ركزوا عليها وهي الكومبوزد فينيشنج. الكلمه دي لو ترجمتها على جوجل هتلاقي معناها الهدوء او رباطه الجأش، يعني قصده بيها الهدوء لما يجي اللاعب ينفذ التسديده، لما يكون اللاعب منفرد بالحارس. طبعا شفنا في 19 كانت بتضيع بسذاجه، الكرات اللي عاليه من فوق الحارس او اللوب زي ما بنسميها كانت بتضيع برضو. فتقريبا هم ركزوا على الحته دي جدا، ودقه الكرات الهوائيه والرأسيه هتكون اكتر واقعيه، مش مبالغ فيها واوفر زي 19. ونرجع للاكتيف تاتش سيستم اللي قالوا ان هم طوروه، ودلوقتي هيديك امكانيه في التدخلات الدفاعيه تكون اكتر فعاليه وتقدر تتحكم فيها، لانهم ضافوا حاجه اسمها الكنترول تاكلينج، واللي بيقول لك ان الدفاع اليدوي دلوقتي هتتكافئ عليه اكتر حتى لو في مسافه شاسعه بينك وبين المهاجم، طالما اخترت الوقت الصح والمدافع متمركز كويس، فاكيد الناتج عن التدخل بتاعك الدفاعي هيكون افضل واكتر واقعيه. يعني المفروض ان احنا نشوف فرص العجن واللي كان بيحصل المدافعين ان هو يسيب الكوره يخش على جسم المهاجم او يعديه كانه شفاف تقل في النسخه دي. في الدفاع اتكلموا عن الجوكي موفمنت. الجوكي ديت اللي ما يعرفش معناها اللي هو تضغط L2 وتحجز باللاعب، يعني هم حسنوا النظام دوت والمفروض هيكون اكتر رشاقه وديناميكيه في اللعب، يعني تقدر تتوقع حركات الخصم بسهوله وتقطع التمريرات بتاعته بشكل افضل. عشان اللاعب يتحرك ببطء انت تضغط على L2 وهو هيوجه وشه للاعب اللي داخل عليه المهاجم، وتستخدم الانالوج الشمال عشان تحركه في اي اتجاه. لو عايز الحركه اسرع شويه هتضغط L2 مع R2 او زرار الجري عندك سواء كان R2 او R1 عشان اللاعب يتحرك اسرع شويه بالطريقه اللي هي هيدافع بيها. ومن خلال المواجهات الواحد ضد واحد هتكون افضل شويه، وتحسين في الدريبل للمهاجمين خلى الحركات والمهارات اكتر فعاليه من الاول، بس في نفس الوقت الحركات المبالغ فيها انك تكررها كذا مره ورا بعض انت بتعرض نفسك ان الكره تبعد عنك، وحتى اللاعب اللي انت بتنفذ بيه المهاره ده يتعب اسرع علشان خاطر يبقى فيه شويه واقعيه، لان في حركات مبالغ فيها وتقدر تعمل بيها حاجات مش واقعيه. في بدايه الاخبار عن فيفا 20 قالوا ان هم قللوا الدفاع الاوتوماتيك زملائك في الفريق اللي انت ما بتتحكمش فيهم، وبس دلوقتي قالوا ان هم خلوا اصلا ردود افعالهم اكتر واقعيه وخلوها اكتر فاعليه، وقالوا ان هم هيدافعوا احسن، وده اللي الناس بتشتكي منه. بس طبعا الكلام ده كله هنشوف نتائجه في اللعبه الكامله، ولا البيتا ولا الديمو هيكونوا دليل على صدق الكلام دوت من عدمه. واخيرا ثالث حاجه هم اتكلموا عنها الكوره نفسها. الشركه اخيرا خدت بالها ان الكوره في العابها زي البالونه، يعني التحسين ده المفروض ده هيظهر في حركه الكوره على الارض وامتدادها ودورانها ووزنها، استلام اللاعب للكوره. المفروض دلوقتي نلاقي كور عاليه بتاخد وزنها وبتاخد حركتها الطبيعيه. حاله ارضيه الملعب والمناخ اللي هتكون بتلعب فيه الماتش من المنتظر انه ياثر كتير جدا على الكوره. سيستم جديد لتنفيذ الركلات الحره بكل انواعها، ضربات جزاء او ركلات حره. هيبقى فيه 4 حاجات رئيسيه انت تركز عليها: التصويب، وبقى دلوقتي من خلال شكل دايره تحركها في المكان اللي انت عايز تسدد فيه. التمركز، دلوقتي مش هتقدر تحرك اللاعب في اي حته حوالين الكوره، معاك بس 3 اوضاع تختارها: التمركز الواسع، وده لو عايز تدي الكوره لفه اكتر، او باستقامه لو عايز تضرب الكوره بوش القدم بتديها لفه خارجيه، او العادي وهو تقريبا مزيج بين الاثنين. القوه، كل ما قوه الركله كانت اضعف كل ما كانت اشبه باللوب، كل ما كانت اقوى كل ما راحت في اتجاه مستقيم. دلوقتي تقدر تسدد الكوره من تحت الحيطه، يعني لو نشنت بدايره التصويب
في اسفل المرمى الكره فعلا هتروح ارضيه حتى لو عايز تشوطها اقوى. وفي الفيديو دوت قدامك طريقه تنفيذ بعض الركلات الحره الجديده في اللعب، وباضافه الانهاء المؤقت في الركلات الحره هيديك نفس مزايا الانهاء المؤقت في التسديد العادي. ركلات الجزاء هينطبق عليها كل الحاجات اللي اتكلمنا عنها في الركلات الحره، ما عدا انك تضيف كيرف بالانالوج اليمين او تعدل المركز. برضو الباصات اللي تشيب او المرفوعه من على الارض بقت حاجه مهمه جدا في اللعبه، ومش بتحصل بظروفها زي زمان. النسخ القديمه كانت بتحصل بظروفها خلال الماتش، دلوقتي تقدر تتحكم فيها سواء التمريره الارضيه او العاليه. ممكن تعمل التمريره ارضيه تشيب، يعني ارتفاعها من على الارض 30 سم مثلا، انك تضغط زرار الباص وتضغطه مره ثانيه قبل ما اللاعب ينفذ التمريره. ممكن تعمل ثرو بنفس الطريقه، تضغط زرار الثرو اللي هو الواي او المثلث وتضغطه مره ثانيه قبل ما تنفذ. حتى تمريره عاليه بالطريقه ديت عشان تنزل تحت تاني بسرعه، زي التمريرات اللي بنشوفها من لاعبين مميزين في الاسيستات زي ميسي، هتضغط L1 مع R1 مع زر الثرو سواء مثلث او واي. كمان ضافوا انك ممكن تحرك الحارس في الركلات الحره او الركنيات في انه يطلع في منطقه الجزاء من غير ما تتحكم فيه بالانالوج اليمين، بمجرد انك تضغط على زرار الثرو وبعدين تضغط عليه ضغطه ثانيه مطوله. اتكلموا عن الحكام ان هم المفروض هيبعدوا عن مسار اللعب عشان ما يحصلش اللي كنا بنشوفه ان اللاعب بتاعك يخبط في الحكم فالحكم يعطله عن انه يقطع الكوره. المفروض ان حراس المرمى هيكون ليهم تصديات احسن وردود افعال اسرع، حاجه جديده وما نعرفش فعلا هي مفيده ولا لا، وهي اضافه تقدر تفعلها او تعطلها براحتك. الطبيعي انك لما بتنفذ تمريره في فيفا معاك وقت لحد ما الكوره تطلع من رجل اللاعب. يعني مثلا لو قدامك حد وجنبك حد وانت عايز تواصل اللي قدام، فالخصم قطع عليك الاتجاه دوت وعايز تغير الاتجاه في اخر لحظه وتبصيها للي جنبك، فانت طبعا تقدر تعمل كده بكل بساطه في فيفا. الخاصيه الجديده ديت هتمنعك انك تغير اتجاه الباصه في اخر لحظه كده، هتقفل اتجاه الباصه لاول واحد انت تختار ليه تمرير. ممكن يكون ليها تاثير ايجابي بان اللعيبه اللي انت هتباصي لها تجري عليك اسرع او تستقبل الباصه اسرع. طبعا كلنا عارفين جليتش الكيك اوف او جليتش السنتره زي ما بنقول عليه، دلوقتي في حاجه ضافوها عارفين هيبقى ليها تاثير على كده ولا لا، انما هي حاجه ملهاش لازمه الصراحه، انك تدي تعليمات او تعبر عن شعورك قبل ركله البدايه. يعني لو حركت الانالوج اليمين اللي فوق انت هتعبر عن الغضب تجاه الخصم، لو حركت الانالوج اليمين لتحت هتعبر عن الغضب تجاه فريقك انت، لو حركت الانالوج اليمين ناحيه الشمال هتعبر عن السعاده للخصم، ولو حركته ناحيه اليمين هتعبر عن السعاده لاتجاه فريقك. الله اعلم هم قاصدين ايه بكده. ضافوا حركات مهاره جديده منفرده ومهارات جديده كومبو تقدر تنفذهم سوا. كل الاخبار ديت وتفاصيل لسه تفاصيل اوليه، مش عارفين الكلام ده كله هيبقى مؤثر ولا لا، مش عارفين الكلام دوت هيبقى فعلا هيضيف حاجه جديده للجيم بلاي فيفا 20 ولا لا. لسه كل ده هنعرفه ان شاء الله مع صدور اللعبه الكامله. ممكن نعرف مؤشرات اوليه في الديمو، نتمنى ان يكون الجيم بلاي كويس لان ده هياثر على كل حاجه في اللعبه، سواء الفولتا سواء الالتيميت تيم سواء حتى البرو كلابز. وهو ده ان شاء الله هيكون موضوعنا الفيديو الجاي، وهنتكلم عن كل الاضافات الجديده والاخبار عن مود البرو كلابز اللي بقاله سنين ما يطوروهوش، بس السنه دي ضافوا له شويه حاجات جميله جدا. لو عجبك الفيديو دوس لايك، ما تنساش السبسكرايب. سلام.